السلام عليكم. هاد جوج أشخاص اللي هما السيد فوزي القجع والسيد وليد الركراكي تعرضوا لجميع أنواع الضغوطات، ماشي غير اليوم، منذ سنوات. فكنلقاو أنه الإعلام الجزائري والإعلام المصري والتيك توكر والفيسبوكر والمؤثرين تاع الجزائر ونتاع مصر ونتاع تونس ومجموعة من الدول الأخرى دائما ما كيتهموا السيد فوزي القجع بأنه كيدير الكولاسة ومتحكم في الكاف وكيدير الرشوة والمحسوبية والزبونية باش يخدم المصلحة نتاع المنتخب الوطني المغربي باش يدي الألقاب. لكن السيد ما دارش هاد الشيء هذا ولو دليل واحد أثبتوه هؤلاء، لأنه ما كاينش هذاك الشيء، هذاك منطق تعاملوا به هما ربما في وقت ما. فوزي القجع اللي داروه هو أنه ركز على تطوير كرة القدم في المغرب بدل تركيزه على الآخرين، ومشى في الطريق ديالو الصحيح ولم يرد أبدا على تلك الاتهامات. والد الركراكي تعرض لجميع أنواع الضغوطات من الشعب المغربي نفسه. صحيح خاص ننتقدوا اختيارات المدرب، ننتقدوا الخطط ديالو، ولكن في وقت ديال المسابقة ما خصناش نزيروا عليه ونضغطوا عليه لواحد الدرجة كبيرة جدا، لأنه لو أي شخص يحط راسه في بلاصة الركراكي راه ما غاديش يتحمل ذلك الضغط، لأنه إلا أنت كإنسان ما كتقبلش أنه يسبوك ويعايروك راه حتى الآخر ما يتقبلش. وبالتالي لا دينا هاد كأس إفريقيا فغادي يكون انتصار للسيد فوزي القجع ووليد الركراكي وتعويض على هاد الضغوطات اللي عاشوها سنوات كبيرة جدا. كنتمنى نديو هاد الكاس من أجل الشعب المغربي ومن أجلهم أيضا.